السلام عليكم. اليوم غنكملوا لا دوزيام بارتي ديال اللود بالانسر. دونك كيف شفنا المره اللي فاتت كنا كرينا دو في ام وحطيناهم في واحد لابيليبيليتي سيت في واحد لا ريجيون. اليوم غادي نديماريوهم. كنا عطيناهم اون ادريس اي بي، ولكن ديك لادريس اي بي حيت كانت ماشي ستاتيك كانت ديناميك غتكون تبدلات حيت دازت على 24 ساعه. غادي نخدموا لي ماشين ديالنا. دونك نخدموا الاولى نديروا لا ستارت، نمشيو للثانية حتى هي ونديرو لها ستارت. دونك لي دو في ام غادي تكونيكطاو، ومن بعد غادي نشوفو لي زادريس اي بي ديالهم، نمشيو لفيرتوال ماشين ونشوفو لي زادريس اي بي لي خداو ونتكونيكطاو ليهم. حيت البارح اولا المره اللي فاتت كنا درنا هما خداو دوطخ ادريس اي بي. دونك خداو هادي وحده خدات هذا، تكونيكطاو ليها نشوفو شنو السيت هذا. نديرو كونترول زد مثلا، صافي نديرو اونطري، نمشيو للثانية فيرتوال ماشين الثانية، ناخدو لادريس اي بي اللي تافيكتات ليها نتكونيكطاو ليها. دونك هذا سيت 1 وهذا سيت 2 مزيان. دابا غنديرو لا بارتي الثانيه اللي هي اللود بالانسر. دونك اللود بالانسر سوا كنجيو هنا وكنكتبو اللود بالانسر ها هو، اولا كتجي هنايا وكتقلب عليه هنايا كيكون ديجا هنايا، ولكن من الاحسن تدير عليه البحث هنايا اللود بالانسر. دونك نتفكروا لوبجيكتيف هو لوتيليزاتور غادي يجي غادي تكونيكطا لواحد لادريس اي بي بوبليك هنايا اللي غيكريا لنا اللود بالانسر، ومن بعد هو غيصيفطنا لو سيت 1 اولا لو سيت 2. الا كان لو سيت 1 طاح غيصيفطنا لو سيت 2، هو غيتكلف بهاد العمليه ديال البالانسين. كيف شفنا دابا لادريس اي بي ديال لو سيت 1 هي اللي جبناها توتالور، ولادريس اي بي ديال لو سيت 2 كل واحد عنده ادريس اي بي بوحديتها، ولكن اللود بالانسر غيجينيري وحده ويجينيري وحده اخرى اللي غتكون بوبليك، وغادي يولي يدخلنا نعطيوها لوتيليزاتور وغادي يدخل بها. حيت نورمالمون نقدروا نختاروا شي وحده من هادو من ديال لي ماشين، ولكن حنا غنخليو هو اللود بالانسر يجينيري لنا وحده ديالو. دونك حنا في اللود بالانسر بحال هكا كنجيو كنديرو اد. هنا كيقول لنا على السبسكريبشن من ريسورس جروب، غنديروه في نفس الريسورس جروب اللي حطينا فيهم لي ماشين فيرتوال اللي كانت ار جي ريسورس جروب لود بالانسر سيت ويب. هادي انا كرييتها، الا شفتو اللي يشوف فيديو البارح. هنا غنسميو لود بالانسر ديال لو سيت ديال سيت ويب مزيان. لومبلاسمون ديالو غنحطوه في السنترال يو اس، خليو هنا. هنا لو تيب انترنال ولا بوبليك، واش غنخدمو به اون انترن ولا بوبليك. مثلا بوبليك تيكون حيت نقدروا نديرو بليزيور لود بالانسر. لو بروميير اللي كيدخلنا لي ماشين فيرتوال، ولو دوزيام تيكون انترن ما بين الماشين فيرتوال ولي باز دو دوني. نقدر يكون عندنا بليزيور باز دو دوني. نوريكم اون ايماج، عندي هنا شي ايماج بحال هذا بوبليك وهذا انترنال. ها هو هنا كيجي لوتيليزاتور من برا بالبور 80 يعني بالويب، كيوصل لود بالانسر. اللود بالانسر كيشوف لي ماشين اللي حاطين ليه هنايا، هادو راه فيهم نفس لو سيت، نفس لو سيت هنا ونفس لو سيت هنا. غير هو اللود بالانسر هو اللي كيتكلف يصيفطك عند لي ديسپونيبل، كيصيفطك لهذا، وهذا عاوتاني كيمشي عند ان لود بالانسر واحد اخر اللي كيدوزك لا باز دوني اس كيو ال في لو بور 1433. هو عاوتاني نفس لا باز دوني لا ميم هي اللي كاينه هنا كاينه هنا، وكيدير لود بالانسين بيناتهم باش ما يتقلش. ماشي بعض المرات كتكون كتدخل مثلا شي سيت مغربي يدخلوا غير واحد 1000 ولا 2000 يوتيليزاتور كيطيحوا، ستادير يعني راه داغيغ راه ما كايناش
واحد سكالابيليتي، ما كايناش الافيلابيليتي الهاي افيلابيليتي، يعني ما كاينش دي سيرفر، ما كاينش دي لود بالانسين، ما كاينش ليكيليبر، ما كاينش مونتي اون شارج. الا طلع ليا لو ترافيك راني ندير نبدا اوغمونتي لي في ام ولا اوغمونتي لي دوكر ولا. حيت حنا راه كنستعملوا اللود بالانسر ماشي غير بالنسبه لي في ام، نقدروا نديروهم حتى بالنسبه لي دوكر، ونقدروا نهبطوا كاع دوطخ سيرفيس بلو بوتيت. المهم بور لو كا ديالنا حنا نستعملوه لو بلو بازيك بوسيبل، هو هذا. غيكون عندنا واحد فرونت اند، واحد انترفاس ويب، غيدخلوا لوتيليزاتور غيوصل لود بالانسر، ماشي الانترفاس ويب، مي لوتيليزاتور غيوصل لود بالانسر اون ادريس اي بي بوبليك اللي غتحطو في وحده، اللي غتحطو في اون دي في ام اللي فيهم نفس لو سيت ويب. نرجعو دونك حنا هنايا قلنا لو تيب انترن بوبليك، ولا حنا نخليو بوبليك حيت غيكون في الاكستيريور. SKU stock keeping unit, c'est une unité de mesure اللي نورمالمون كنستعملوها في لا جيستيون دو ستوك باش كنحددوا فينا اونتروبو كاين السلعه، فينا اش من كولور، اش من طاي، اش من. هنا دايرينها في ازور باش تعطينا لا طاي، تعطينا نورمالمون واحد ليسباس دو ستوكاج. المهم نجبد لا بريزونطاسيون. هي الاس كي يو، ها هو لا ديفيرونس اللي بيناتهم، كاين بازيك وكاين ستاندار. مثلا بالنسبه للبازيك تقدر تقبل حتى ل 100 انستانس، يعني 100 انستانس تنهضروا على في ام ماشين فيرتوال، وتنهضروا على دوكر مثلا. تقدر تقبل حتى الا درتي بازيك عندك 100 في ام تقدر ديرها في البول ديالك، في هذاك منين غيجيو لي زوتيليزاتور غادي يباسكوليو ما بين هذوك لي بول. بالنسبه للستاندار فيها حتى 1000. au niveau de l'availability البازيك ما فيهاش l'availability، هذه فيها. بالنسبة للباك اند بول اند بوينت in a virtual machine in a single virtual machine. المهم هنا تا هو الاختلافات اللي كاينين تقدروا تشوفوا هذا الطابلو. باش ما نطولش الفيديو ما نقراش كلشي، المهم لو طابلو باين. اس ال لا ميم شوز، هذه ما فيهاش فلوس. اس ال بالنسبه للاس ال ديما كتحط بازيك، ماشي ما فيهش الاس ال، هذا فيه الاس ال، يعني 99 4 تسعودات معناتها 8 ثواني في النهار، قول شي كدا و50 دقيقه في هذا ما تيقبلش ال HTTPS اكسيتيرا. دونك نكملوا نخليوها بازيك حيت حنا غنستعملو شي اي بوغ دو في ام. قال لك واش بوبليك اي بي ادريس، الادريس اي بي بوبليك، واش تكري وحده جديده او لا تستعمل قديمه اكزيستين، يعني وحده من هذوك ديال لي في ام اللي عندنا، وحده من سوا لادريس اي بي بوبليك ديال اي بي ديال سيت 1 ولا ديال سيت 2، هما هادو اللي كنتكونيكطاو لهم هنا. ياك تاخذ وحده من هادو، ولكن حنا عندنا هادو ديناميك، حنا ما نخدموش. نقولوا له جيب لنا وحده جديده، شنو غتسميها؟ نسميها اي بي مثلا بوبليك اي بي لود بالانس ديال لو سيت. قال لك واش ديرها ديناميك ولا ستاتيك؟ كنقولوا ديرها ستاتيك باش تبقى ديما فيكس ما تبدلش. نقولوا له كريي لينا اللود بالانسر ديالنا. نقدروا نكريو بزاف ديال لي لود بالانسر في الانفراستركتور ديالنا. دونك حنا دابا كنكريو اللود بالانسر في سنترال يو اس، ليس كيو بازيك، لو تيب بوبليك، يعني يخدم لينا في البوبليك. دابا غندوزو لا كونفيغوراسيون ديالو. لا كونفيغوراسيون ديالو سهله جدا. دونك هنا راه دار لا كرياسيون لود بالانسر، نمشيو لود بالانسر. نورمالمون واحد شويه راه غادي تبان لينا هنايا deployment in progress. دونك باقي كيدير لو ديبلويمون. دونك صافي اكtualiزيو راه ساهله، سو نورمالمون يبان لينا. اكtualiزي F5. ها هو. دونك ملي درنا F5 هاد اكtualiزي ما خدماتش، درت F5 هادي الكبيره. دونك نجيو هنا، شنو اللي خاصنا نديرو؟
خاصنا نعمرو هادو اللي فيهم شريطه. هادي الباك اند بول. باك اند بول هما لي في ام ديالنا. الا جينا نشوفوهم هنايا، نرجعوا للتصويره، ها هما الباك اند بول لي في ام. دونك نهبطو نمشيو باك اند بول. فين هي؟ غنمشيو لهنايا، ها هي باك اند بول. ملي كنحلو باك اند بول كنجيبو له لي في ام ديالنا اللي ديجا حنا كريناهم. قالك عطيه السميه الباك اند بول، نديرو لهم في ام اللي فيهم لو سيت ديال الراميد فيرتوال ماشين اللي كاينين في هاد الغوسورس جروب. الغوسورس جروب اللي قلنا بحال قلتي اون يونيتي اورغانيزاسيونيل اللي كنحطو فيها دي ماشين دي زوتيليزاتور. حنا دايرين لنا دي ماشين في ام غنحطوهم هنا. دونك associated to virtual machine. You can choose this. دونك حنا نحطو هادي، غنحددولو دابا لي في ام ديالنا. كاينه لا في ام الاولى هادي سيت 1، وكاينه اللي عندها لادريس اي بي هادي لادريس اي بي لوكال انترن، يعني بريفي ماشي بوبليك، اللي في وسط الانفرا ديالنا. دونك كنقولو له اجوتي. حنا زدنا الباك اند بول، يعني لي في ام اللي غيكونوا في الباك اند هما هادو. نعاودو نرجعو ليهم، هادو لي في ام اللي غيكونوا في الباك اند بول. نمشيو سيدي نرجعو نشوفو شنو اللي ناقص عاوتاني، نتسناوه تيكمل. دونك سي فاسيل انك دير ان لود بالانسر ايكيليبري لك لا شارج ما بين بليزيور ماشين فيرتوال او لا دي دوكر. دونك فوالا سي تري تري فاسيل. نتسناو واحد شي شويه نعاودو نتشيكيو لي سيت ديالنا. تاك مزيان. هو لود بالانسر راه غادي يجينيري لينا واحد لادريس اي بي، وغادي يعطينا اون ادريس اي بي اللي نوليو ندخلو ليها، وغيدخلنا سوا لو سيت 1 سوا لو سيت 2 على حساب الديسبونيبيليتي. وحنا غنشوفو غنطفيو واحد ونشوفو واش يدينا الاخر، وحنا كنحددو له ابخي كومبيان دو طون، شحال ديال الثواني ولا الدقائق الا ما جاوبكش هذا تمشي للاخر. كنحددو له هذا، كنعطيو كنقولو له ابخي مثلا 3 ثواني الا ما جاوبكش سير عند الاخر. كنديرو سكون ابل الهارت بيت، اولا في اللود بالانسر ديالنا حنايا كنعطيو ان اوتر نو كنسميوه الهيلث بروب. داكور. دونك نشوفو واش كمل الانستالاسيون. سي بون، ها هو كمل الانستالاسيون. نرجعو عاوتاني اللود بالانسر ديالنا. هاك ندخلو اللود بالانسر. ها هو حنا عمرنا هاد لابارتي الاولى. شنو اللي باقي؟ الهيلث بروب. الهيلث بروب غنمشيو ليها هنايا. شنو تتقول لينا هاد الهيلث بروب؟ نديرو اجوتي. قالك شنو تسمي هاد الهيلث بروب؟ نقولو له الهيلث ديال لو سيت ديالنا، لو سيت راميد ديالنا. راميد هادي غير جبتها من راسي. قالك لانترفال هذاك انه بدا يتشيكي، يقلب لي في ام واش يقلب لا في ام واش خدامه ولا ما خداماش، على شحال الوقت يدوز الاخرى. نقولوا له 3 ديال الثواني، 3 سكند هنايا. قالك الا ما جاوباتناش اولا نديرو له حنايا، الا ما جاوبات نديرو له 5، الا ما جاوباتناش 2 ديال المرات، الا نديرو غير 3 هنايا 3 بارفو. الا ما جاوباتناش 2 المرات، يعني 3 في 3 ما جاوباتناش، تشيكيناها وما جاوباتناش، يدوز ديك الساعه الاخرى، يدوز ديك الساعه لا ماشين اللي من مورا اللي تابعه. هنا 5 ثواني هو المينيموم، وهنا 2 المرات. اوكي. دونك حنا كريينا هاد الهيلث بروب. ندوزو نشوفو شنو باقي.
غتكون باقا هي اللود بالانسين رول. نرجعو اللود بالانسر ديالنا. دونك اللود بالانسين رول ها هو اللي شفتو لادريس اي بي اللي صايب لينا، ها هي نشوفو اللود بالانسين رول هي اللي باقا خاويه. دونك هنايا في اللود بالانسين رول كنديرو اد، تسنى تيكملو لي زيتاب، نعطيوها سميه نسميوها لود بالانس رول. دونك رول 1 هذه هي لادريس اي بي بوبليك فرونتال اي بي، هذه هي لادريس اي بي بوبليك اللي جينيرا لو بور 80 الباك اند بور 80. هنا لتحت الباك اند بول السميه ديالو هو سيليكسيونا اوتوماتيكمون. الهيرت بروب حتى هو سيليكسيونا اوتوماتيكمون حيت كنا صايبناه. الباك اند بول هو هنا فين كاين لي ماشين فيرتوال ديالنا، وهذا هو اللي كيتشيكي لي ماشين ديالنا. دونك سيسيون بيرسيستنت. دونك بالنسبه للكليان سيسيون بيرسيستنت اون فا ليسي سيت كاز تيل كيلي ما نقيسوهاش، وغادي نديرو اوكي. دونك دابا سالينا. دونك دابا مني سالينا لا كونفيغوراسيون غنمشيو ناخدو لادريس اي بي بوبليك ديال لود بالانسر ديالنا بحال هكذا، وغنزيدو نجيو هنايا ونطابيوها هنا، نمسحو هادشي وغادي تكونيكتاو. كيف كتشوفو كونيكتانا لو سيت 1. اللي نفرض دابا اشاك فوا كندير ان اكتواليزي، جاكتواليز فوالا تكونيكتا توجور كيديني لو سيت 1. نفرض ان لو سيت 1 مبقاش خدام، ولو سيت 1 راه هو هذا، هو هاد لادريس اي بي هكا اكتواليزي وها هو خدام. هنا لا ميم شوز تكونيكتاو لو سيت 2 هو تا هو لو سيت 2 هو خدام. نفرض انه جيت هنايا ومشيت لا ماشين وحيدت ديزاكتيفيت سيت 1، نجي نديرلو بحال هكا تاك من هنا ونقولو ستوب لا ماشين ديالي. ها هي il est en train d'arrêter la machine. ناكتواليزيو خاصنا نبقى ناكتواليزي. فها هو مشى دابا لو سيت. في اللود بالانسر شنو غيطرا؟ انا في هو دابا هنا راه تيقولك سيرفيس انفيريبل. دونك هنا كناكتواليزي ولكن راه مكاين والو راه انفاليبل. الا جيت سيت 2 ديجا لو سيت 2 راه كاين. غنمشي لود بالانسر هنايا، هو لود بالانسر هو هذا اكتواليزي تاك اوتوماتيكمون دوزني سيت 2 مبقاش تيدوزني لسيت 1. دونك هنا هو باسكولا لو سيت 2. وبهذا نكونو شفنا كيفاش لود بالانسر كيخدم. ملي كيمشي لينا ان سيت كيدوز لو ترافيك لان دوزيام سيت اللي كنكونو ديجا عندنا في الباك اند بول. تنشكركم على المتابعه ديالكم والى اللقاء في الفيديو القادم ان شاء الله.